لا صلاة، لا صيام بدون صلاه. او انا كنصوم وما كيصلي، مازال ما تابش ليه، الله يصير. ولكن راه كيدير واحد الحاجه، ما نهرسوش، راه تا ربي غدا عند الله غيحاسب، غيجازينا على كل عمل درناه وغيعاقبنا على كل عمل تركناه. ولكن اللي درناه راه درناه، محسوبه، ال compteur راه كيدور. فشوية رفقا رفقا بهاد الناس، رفقا. قولي لي انت يا هاد السيد اللي باغا تزوجي به، شحال خصو يكون في عمرك؟ ما يكونش تحت 24 25، يكون فوق، يكون 26 ل 30 35، ما عرفتش كيفاش. ما بين 25 و 35. ما بين 25 و 35. واخا، شنو هي المواصفات اللي باغا في هاد ولد الناس؟ صراحة ما عنديش شي مواصفات بالضبط، ما يكون راجل، يكون قادر على مسؤولية وصافي. هادشي اللي نقدر نقول، قادر انه يهز راسو ويهزني معاه. That's it. يهزك معاه؟ انت خنشه، قولي كيفاش يهزك؟ كيفاش يهزك؟ شرح لي. زعما قادر على مسؤولية وصافي. ياك؟ واخا، بلاتي نشوفوا هذا السيد هذا، قال مهتم، تفضل. يكون كيصلي تا هو الاثنين والخميس. السلام عليكم. السلام عليكم. تفضلت. لاباس عليك؟ مزيان. دير الكاميرا شفت بعدا. الكاميرا. تفضل. السلام عليكم. غريب. ماشي مزيان. السلام عليكم. وعليكم السلام سي ربي، كتسمعني؟ مسح اخو داك الكاميرا، راه ماشي مضبه، مزعلكه. ها هي. مسحها مزيان، فركها فركها، زيد زيد زيد. قول لي، سماك الله. انت هبط، انت ديما طالع عندي هنا، واش عجبك ال fauteuil ولا شنو هو؟ انت ديما طالع عندي هنا، سير اخويا دبر على شي جهة اخرى. كيرسل ال live. او انت كلشي عجباتك، انت اللي طلعت هنا عجبك عادل. شي نهار شي شيطانه نطلع هنا، شي جنيه تطلع تقول لي مهتم. السلام عليكم. الله. هبط نتايا، ما كتهضرش، هبط طلع هاد السيد هذا. السلام عليكم. وعليكم السلام. تفضل اسيدي، تفضل اسيدي. بلا الفقيه، بخير؟ كمل الطريق ديالك، انت شاد الرموك غتولي دير شي كسيده نوليو غادي معاك في المشاكل. عطونا شي واحد يكون مهتم، جالس في الدار وعنده ال calme، عنده ال calme، مهتم ب سميتك هي شيماء. Yes. شيماء 21 عام، بلاتي، مهتم، تفضل. معاذ، كيف داير؟ السلام عليكم خويا، بخير؟ لاباس، مريح؟ الله يحفظك، مريح، انت مريح؟ انا ني غاية. Parfait. عاشك تشوف فيا هكا؟ انت منين انت؟ انا جزائر. بغيتي جزائري؟ مغربي طبعا. ماشي مشكل، ماشي مشكل اخوتي، حير خوتنا في الجزائر، خوتنا تتعاود طلع اخويا، مرحبا، طلع اسيدي. السلام عليكم. لا، ماشي، لا. تفضل. اشري. صيفط الكاميرا. هو هضر، قولها، ما بقيتي ساكت. ما قيمة. السلام عليكم. السلام عليكم. بخير هاني مزيان. تمام بخير. الحمد لله، الله يحفظك. اسمك الله؟ حمزه. شحال في عمرك؟ 29 سنه. فين ساكن؟ كاين في ايطاليا. ايطاليا. عندك الوراق ديالك؟ نعم. انت هاد السيدة باغيها؟ مهتم. هضر معاها. السلام السلام عليكم. عليكم. Ça va؟ بخير الحمد لله، ربي يحفظك. شحال في عمرك؟ عندي 21 عام. تبارك الله. الله يبارك فيك. شنو هما الشروط ديالك، المتطلبات ديالك؟ شحال في عمرك؟ عندي 29 سنه. طول العمر ان شاء الله. شنو خدام؟ انا كندير دراوليكو. كيفاش؟ دراوليكو. ما سمعتوش. تهضر بجد. كندير دراوليكو. Plombier plombier. مزيان، الله يعاونك. شنو هما الشروط ديالي؟ هي. اول حاجة دابا انا في المغرب، donc واحد بعيد عليا بزاف، فهمتي؟ Donc انت ما مشكل، غاديش مرحبا. ما يمكنش لك انت تهبط حتى لعندي باش فهمتي، وانا ما يمكنش نطلع عندك. علاش ما يمكنش؟ عندك شي حل هادي؟ عندك شي حل لهاد المسافه؟ يكون كلشي عندك ويكون عنده الحل. كيفاش؟ ما فهمتش كيفاش قلتي انت. هو في الدنيا راه بلاد صغيرة. وانا في بلاد، هو ما كاينش في المغرب. واخا ما كاينش مغرب يجيبك. كيفاش غيجيب خويا؟ صافي، المهم كمل. شنو المواصفات ديالك انت في البنت، ولا شنو كتبغي في البنت، وشنو الحاجة اللي ما تبغيش في البنت اللي تكون معاك؟ تكون بنت الناس. صافي. والاحترام، هذا ما كان. مزيان. علاش عندك 29 عام باقي ما تزوجتيش؟ شنو الحاجة اللي خلاتك ما تزوجش دابا 29 عام؟ مازال ما كتبش. مازال ما كتبش ولا ما لقيتيش داكشي اللي بغيتي؟ علاش دابا بحكم l'âge هو اللي هو الزواج، l'âge هو الزواج. لا لا. وحيدي راه يدك من كاين اللي التقبه. عنده 40. حيدي يدك كاين من اللي عنده التقبه. 40 سنه. حيدي يدك من التقبه. انت كضحك. ها هو. هو اللي كاين كيفرك اللي عنده ليا 40 تما. سنة وباقي مزوج. وحيدي يدك من التقبه التحتانيه يا صاحبي. حتى راه محيد السي. شد يدك من شد التليفون بجد، شد التليفون هوك، يلا هضر. مزيان هكا السي. دابا هضرت. راه كانت كتهضر هي. هضري. انت اللي كنتي كتهضر ماشي انا. لا، بحكم l'âge، اشنو المشكل في l'âge؟ زعما 29 عام كورك. المهم قلت زعما في 29 عام راه الناس كيكونوا مزوجين، وهذا شنو هي الحاجة اللي تقدر ما تخليكش تتزوج؟ وكاين اللي عنده 40 سنة وكيبقى متزوج. وانا ما كتبش. كندوي عليك انت، انا كنسولك انت ماشي واحد اخر، انا عليك. باقي ما كتبش لينا الزواج. ايوا مزيان، الله يعاونك. دابا باغي تزوج؟ Connexion مشات. هبطوا، الله يغرق لكم الروايد بجوجكم ان شاء الله باذن الله السميع العليم. هبطوا، الله يغرق لكم السفينة ان شاء الله بجوج.